انا اصلا ما مشتريش فكره الاستشاريه دي واصل. تلقاها ست عجوزه ومعقده وما اتجوزتش لحد دلوقتي وعايزه تطلع عقدها على الناس. تقعد أنا آسفة. أنا متأسفة على التأخير. ها؟ أنا جميلة. قوي حضرتك الكبير صح؟ قوي قوي. وأنت أكيد مربوحة. دي مربوحه قوي قوي قوي. أهلا وسهلا يا جماعة، اتفضلوا اتفضلوا. اتفضلي. ايه ده؟ تعمل ايه؟ تعمل ايه؟ اللي ذاكر ذاكر، جاي تلعبي في الوقت الضايع. طيب مبدئيا أنا مبسوطة جدا إنكم جيتوا هنا. انت اللي مبسوطه؟ امال انا اقول ايه؟ ده انا الفرحه ما سيعنيش. انا والله ما فرحت الفرحه دي من ساعه ما طلع لي الجدون في غطا الكازوسه. الكلام ده كان صيف 98 99. ما توعيش انت كنت صغيره في كي جي 1 ولا حاجه. ومبسوطة ليه عاد؟ عشان حياتنا بتبوظ ومش بنبطلوا خناق. إلهي تنبسط انبساطنا يا شيخ. لا العفو يا مربوحة، أنا مبسوطة عشان وجودكم هنا، معناه إن العلاقة دي مهمة قوي بالنسبة لكم. انا العلاقه اللي هنا دي ما اقولكيش، العلاقه دي مهمه بالنسبه لي قوي قوي قوي، اللي هو قوي يعني. قصدها علاقتنا أنا وأنت، أنا وأنت. واهدى، اهدى شوي. ما انا هادي بس مصهد شويه ما اعرفش ليه. أنا عارف. بقول لك إيه يا دكتورة، بما إننا جينا يعني ممكن تشوف لنا حل للجيوب الأنفية بتاعت الكبير؟ يبقى فيتي. أصل الكبير صوت شخيره أعلى من صوت الضفادع في موسم التزاوج، ويا سلام لو متضايق. أيوة بس أنا مش دكتورة بشرية. أمال دكتورة إيه؟ دكتورة بيطرية؟ إحنا بنتهزقوا يا كبير، قوم بينا نمشوا. قسما بالله ماني ماشي. ليه؟ جوازنا في مهب الريح. يا جماعة أنا معايا دكتوراه في علم الاجتماع. أيوة، ومتخصصة في العلاقات الزوجية في المجتمع الشرقي. الله إيه؟ هي قالت لك معاها دكتوراه في السدوج الشرقي؟ إيه الشبكة اللي في علاج دي؟ قوم بينا نمشي. قسما بالله ماني متعتع من هنا غير لما اتعالج. انا مريض. الموسيقى دي عشان تعمل مود حلو وتفك العلاقة كده بينكم. ها قولوا لي بقى ايه اللي جابكم هنا؟ النصيب، حظي الحلو، بختي. احنا هنا يا دكتورة عشان الكبير ما بيعملش واجباته يا الزوجية. نهار ابوك اسود، انت جنيت يا بنت. اهدى كده يا كبير لو سمحت، وسيب مربوحة تتكلم بكل حرية. قولي لي بقى يا مربوحة، ما بيعملش واجباته الزوجية؟ هو بيعمل ايه يعني؟ قولي ما بيعملش ايه؟ يا بنت انت ما تخربطيش بالكلام، قسما بالله هدفنك هنا. ما تخليش الانسكيورتيز تعمل فيك كده. لو سمحت يا كبير ما ينفعش كده. ما لو سمحت سيبها تتكلم. حاضر. ها يا مربوحة، كنت بتقولي ان الكبير ما بيعملش حاجات؟ ايوه ما بيعملش. ما بيعملش خاطر اللي زعلي، ما بيعملش خاطر اللي حزني، ما بيعملش حسابي. ايوه انا فعلا ما بعملش الحاجات دي بس، لكن بقيه الحاجات بعملها. اوكي. ما بيطلعليش فاتوره على السريع. هو انا جاستن بيبر؟ ما بيطلعنيش اشم شويه هوا. كيف القطط والله، تاكل وتنكر. انا بنت انت مش الشهر اللي فات كنت محضر لك سفريه لخاله؟ عشان تستجمي. لحاله؟ انت علقتي عشان تغيري جو في الورشه. ما بيعجبهاش العجب، هي كده بطر بطر، يا بطر. وطول الوقت عندها هواجس اني بخونها، بيخون كمني يعني واتك حزامي. اخد بالك، وجذاب وصوتي حنين. يا دكتوره ده طول الوقت هتتوشوا في التليفون وهاتك يا شاه، يا اما على قناه التيت. قبلي في الهلاوس. حتى لو كانت هلاوس، الحفاظ على ثقة مراتك في نفسها مسؤوليتك انت. انا عارفة ان الموضوع ممكن يكون صعب شوية، بس احنا الستات كده ساعات بنحس نفسنا وحشين.
اوعى اسمع تقولي كده مرة تانية، ازعل والله. ما تجيش، ده انت احلى من حلاوة المولد، انكلودنج البروفيترول والملبن الحبل.